الرتبة الاولى كترجع couple مدينة الدار البيضاء. الله اكبر الله اكبر لله الحمد. ال couple اللي حصل على المرتبة الثانية couple مدينة تاونات. مبروك عليكم. وفي المرتبة الثالثة ممثلي الجالية المغربية بألمانيا. المرتبة الرابعة couple مدينة داخلة. مبروك عليكم. وللاسف ال couple اللي غادي يغادرنا في هذا ال prime هو couple مدينة طنجه. ايمان وعماد تفضلوا معايا. ولاله فاطمة، لاله فاطمة اجي عندنا، اجي عندي لاله فاطمة. ما قالت فيك الحبيبة ديالي؟ ما ربحتوش لاله العروسة، اجي حبيبه حدايا، اجي حدايا. هي الصراحة ما ولكن ربحتوا احسن حاجة اللي انا متاكدة ايمان خصوصا غتعاونك في حياتك، اللي هي الحب ديال الجمهور. كيف؟